بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ممتاز مولانا ما شاء الله. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. الله أكبر. تكبير. ما شاء الله. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. شيخ مولانا نمص الخصوص وأذهب الوضوء قراءتك ما شاء الله حلاوة. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. سبحانك يا رب. الله الحمد لله. نعم جميل جدا. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. ما شاء الله. أحسنت عليك. عليك يا شيخ. كيف ما شاء الله. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. رزق سماوي وغذاء روحاني مولانا ما شاء الله عليك. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. ما شاء الله جميل جدا. حزن ما شاء الله كان في قراءته. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. يا مبدع القراء والمقامات ما شاء الله بتاعت مولانا. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. أحسنتم مولانا. لا تقتلوه لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. ما شاء الله والله العظيم مولانا. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. ما شاء الله. تقص القصة ما شاء الله في مقامات حركة ما شاء الله. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا سبحانك يا رب. إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
مبدع القامات ما شاء الله. صح. الله يزيدك. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق. وعد الله حق. سبحانك يا رب. الله ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. ما شاء الله. ابدعت مولانا. البشر الجديد كذا زمان ما شاء الله. وكذلك نجزي المحسنين.
وكذلك نجزي المحسنين ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. تكبير. ما شاء الله. الله. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. الله أكبر. لست عليك ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. حياك الله مولانا. ما شاء الله. انت فارس القراء، اسم اللامع، بدر ساطع يتلألأ في سماع القراءات. ما شاء الله. زين مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله. شيخ والله اليوم لأن الله سبحانه وتعالى يلهم عليك المقامات. ما شاء الله. مبدع. ما شاء الله. فتح الله عليك. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا كبير جدا. أيحسب أن لم يره
أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين جميل جدا ما شاء الله. وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة تكبير. الله أكبر يا مولانا. ما شاء الله ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة تكبير. ما شاء الله. حياكم الله. فك رقبة فك رقبة فك رقبة ما شاء الله. أو إطعام في يوم ذي مسغبة